السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي أحباب، أهلا ومرحبا بكم باستكمال مشوارنا في سلسلة المونتاج الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير بإصدار 2020. وهذا اللقاء البسيط رح نشرح فيه على عجل وببساطة واختصار قائمة الإفكت كنترولز لأهميتها ضمن المونتاج في هذا البرنامج الجميل. فلهيك بصراحة حبيت أني أخصص فقط هذا الفيديو لحتى نشرح الإمكانيات البسيطة يلي بتقدم لي قائمة الإفكت كنترولز، ويلي ما بنستغني عنها ضمن المونتاج إطلاقا مهما يكن تعاملنا، سواء كان مع صوت، مع صورة، مع فيديو، مع أي تأثير كان حبيتنا نشتغل عليه أو نضيفه على أحد العناصر السابقة. يجب الالتفات إلى قائمة الإفكت كنترولز لحتى نبدأ بالتعديل على أي تأثير. فطبعا مثل ما شرحنا باللقاءات السابقة، يلي ما تابع بإمكانكم متابعة الفيديوهات كاملة من خلال الرابط رح تكون موجودة بوصف هذا الفيديو، وأيضا من خلال علامات البيضاء على الفيديو. بالعموم لما ننقر على أي عنصر من التايم لاين أو على التايم لاين، أي عنصر موجود، بتتفعل عندي قائمة الإفكت كنترولز مثل ما أنا شايفين ومثل ما حكينا باللقاءات السابقة. ولو نقرت بخارج هذه العناصر، يعني ماني محدد أي عنصر، رح نشوف أن القائمة التغيت تماما وما فيها أي عنصر نهائيا. خلينا الآن ننقر على أحد العناصر ورح نشوف يعني أنه ظهرت لي مجموعة خيارات افتراضية هي موجودة بكل عناصر، سواء كانت صورة أو كانت فيديو، كان أي شيء. رح نشوف هذه المسميات متكررة ومنها أساسية. باللقاء السابق نحن تعلمنا كيفية صناعة حركة اصطناعية على صورة أو فيديو، وأخذنا أكثر من مثال على هذا الموضوع، وتعرفنا عن الموشن وقلنا تتفرع إلى قسمين، هي البوزيشن والسكيل. فالبوزيشن هي التعديل على مكان الصورة، يعني بياخذني أعلى وأسفل وأيضا يمين ويسار، والسكيل نستندنا عليها في حركة الزوم بين التكبير والتصغير، كنترول زد وكنترول زد. الآن موضوع السكيل في فقرة رح نضيفها الآن، هي كيفية فك الارتباط ما بين الطول والعرض. يعني بحسن بعمل تكبير وتصغير للطول لحال بالاستغناء عن العرض، والعكس صحيح. فبلغي فقط هذا التفعيل. رح نشوف تفعل عندي هذا الخيار الثاني. الخيار الثاني الموجود عندك للعرض عشان نعمل تكبير وتصغير تمام لعرض الصورة. وعندي كمان موضوع السكيل هايت، رح نشوف موضوع تكبير وتصغير لموضوع الصورة. هذه الأسهم الموجودة كلياتها عشان نرجع الإعدادات إلى وضع الافتراضي. وإذا حبيت ترجع الخيار القفل أو التناسب ما بين الطول والعرض، فقط منفعل هذا الخيار. هذا باختصار اللي حبيت أنه أنا أضيفه على الموشن. تمام. فلو نزلنا الآن إلى موضوع الروتيشن، رح نشوف أنه وتعلمنا أنه هو عبارة عن تدوير والتفاف للعنصر المرئي على الشاشة. وعندي هذا السهم موجود هون، إذا حبيت أنا أفتحه رح أشوف هذه الدائرة الموجودة يلي أنا من خلالها بحسب بنقر بسحب مثل الدولاب. تمام. او اني اشتغل بالعداد الموجود بهذا المكان، بنقر وبسحب. تمام. ونشوف كيف ممكن نعمل روتيت او روتيشن لاي عنصر موجود على الشاشه. رح نسكر الان. في عندي شيء اسمه هون الانكر بوينت. الانكر بوينت هي نقطه الارتكاز يلي انا بحرك من خلالها. بمعنى الان لو توجهنا الى سكيل، تمام، وبدانا بالتصغير، تمام، والتكبير مثل ما شفنا، عمالي يعني بيبدا بعمل الزوم بنقطه معينة. هذه النقطة أنا لو غيرتها إلى زاوية مثلا، تمام، والآن توجهت إلى السكيل، فرح نشوف أنه رح يصير التكبير والتصغير إيش ضمن هذا المنظور. فتسمى نقطة الارتكاز اللي بتكون هي المركز للتكبير والتصغير، تمام، والإزاحات بهذا الشكل بالضبط. خلنا نعمل كنترول زد وكنترول زد ونرجع كل شيء مثل ما كان. طبعا نقطة الارتكاز هذه هي الانكر بوينت، وهذه هي عبارة عن إحداثيات مكان وجودها. فأما بتنقر بهذا المكان لحتى يتفعل عندي هذا المظهر مثل ما شايفين المقابض أو الحدود، يعني بنقر لمرة واحدة بهذا المكان. وعندي هذه الإشارة الانكر بوينت، بإمكاني أنا أنقر وأسحب، تمام، لحتى وين بحب تكون نقطة الارتكاز لحتى يكون منها التكبير والتصغير. عفوا هذه السكيل التكبير والتصغير مثل ما شفت الآن تغيرت مكان الجهة اللي بكبر وبصغر منها، وهذه تسمى الانكر بوينت، نقطة الارتكاز. عندي من العناصر المهمة في
الإفكت كنترولز هي الأوبسيتي، أيضا كمان ما بنستغني عنها. وشفنا باللقاء السابق كيف ممكن نحن من خلال الأوبسيتي قمنا بعمل شفافية أو فيد إن وفيد أوت لعناصر. فالعنصر المرئي أي عنصر مرئي كان، تمام، أي عنصر أنقر عليه سواء كان صورة أو فيديو، بإمكانك أنك تقلل وتزيد بالشفافيات. ولما يكون في عنا عنصرين متراكبات فوق بعضهم البعض، تمام، ممكن أستفاد بالشفافية لحتى أعمل تداخل ما بين الصور، هذا واحد. أو أني أنتقل إلى خيارات البليند مود الشهيرة، واللي راح يكون في لنا محطات جدا جميلة معها. وطبعا في عندي أكثر من شكل للبليند مود للحالي. خلني أذكر على سبيل المثال السكرين، راح نشوف تداخل الصورتين ما بين بعضهم البعض. الآن لو شغلت تمام، شفنا الآن تداخل الصورتين بهذا الشكل الجميل يا أصدقاء. طبعا في كتير من الخيارات، منها الأوفرلاي، منها الملتبلاي، حسب الحالة والوضع اللي عندك والعنصر المستخدم ممكن أنك تشتغل بأحد عناصر البليند مود. تمام، نشوف هذا الشكل كمان، تمام، بهذا الشكل. فهذه القائمة هي غاية الأهمية، وراح يكون في معنا في المثال القادم إن شاء الله تعالى لما نضيف الانتقالات الضوئية أو الفلاشية، راح نستند بشكل قوي على موضوع البليند مود لإزالة الألوان السوداء ودمج الفيديوهات أو اللقطات ما بين بعض البعض اللي بتكون هي مركبة فوق بعض البعض على التايم لاين. هذا يلي حبيت إني أقدم لكم إياه على عجل وبلقاء بسيط، شرح عن مكونات قائمة الإفكت كنترولز وأشهر التعاملات معه. ومنعيد على العجل في قائمة الموشن في عندي البوزيشن، في عندي السكيل. البوزيشن هو الموضع بين يمين ويسار وأعلى وأسفل، والسكيل عمل الزوم للتكبير والتصغير أو التقريب والتبعيد. وفي منه نمطين بحسن بفصله ما بين الطول والعرض. وعندي الروتيشن هي التدوير، وعندي الانكر بوينت اللي معرفة نقطة الارتكاز كيف راح تكون أو وين راح تكون عشان أكبر وأصغر من خلالها. وعندي الأوبسيتي وعندي البليند مود. وألقاكم على خير باللقاء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.